السلام عليكم. زي ما انتم عارفين في الفيديو الاخير من مقاطع الربوع، اتوقع مقطع حق الماوس، اتوقع انه حق الماوس، تكلمت قلت اني راح اسوي تجميعه تقريبا حدود $900. $900 اللي هي كم يعني؟ تقريبا 3000 2000 تقريبا 375 ريال. وانا في الاول وفي الاخير يا جماعه الخير انا احب افيد يعني. وان شاء الله هذه التجميعه راح تنفعكم، انها راح تشغل لك يعني مضمون 100%. 144 فريمز راح تشغلها لك وانت مرتاح باذن الله. راح تشغل لك 4K، وبامكانك كمان في هذه التجميع اللي راح اعطيك تسوي عليها ستريم باذن الله. قبل ما نبدا، قبل ما نخش في الليسته حقتنا هذه، بعطيكم اول شيء في موقع راح يريحك. يا الله انا ريحني كثير وانا سويت تجميع، وراح اوريكم التجميع حقتي في نهايه المقطع. موقع اسمه PCPartPicker.com. هذا الموقع راح احط رابطه في الوصف ان شاء الله. هذا الموقع يا حبيبي انت محترف الكل يستخدمه. موقع جدا جميل، موقع يريح في كل شيء. اي قطعه تبغاها تعرف توافقها مع القطعه الثانيه عشان تسوي لك تجميعه جميله، استخدم الموقع هذا. الموقع هذا حتى انا ريحني يوم جيت اسوي لكم التجميع هذه. يا جماعه الخير قبل ما نخش ونبدا في المقطع، الاشتراكات ارجوك تكفى. اذا انت جديد على هذه القناه اول مره تشوف قناتي اشترك. ما بقي شيء على 4000، وما بقي شيء ان شاء الله قبل نهايه السنه نوصل 5000، لانه هدفنا. اتمنى ارجوك اذا كنت جديد انزل الان واشترك، لانه زي ما هو واضح امامك في الصوره هذه عدد الناس اللي دائما تشوف مقاطعي وما تشترك في القناه رقم كبير جدا. يعني نقفل على الشغل حقنا يا شباب. ايش يلا بدون ما نطول، احس اني طولت. هذا الفيديو ما ابغى يكون طويل. اذا مره 9 دقائق 8 دقائق بالكثير مره باذن الله ان شاء الله راح احاول. طيب بسم الله نبدا. عندنا هذا هو الموقع اسمه PCPartPicker. من عندك هنا السيستم بيلدر، تضغط عليها. بعد ما تضغط تجيب لك زي كذا. هذا الشغل كامل اللي يجيك نظيف، لا كل شيء يعني قدام هنا. هذه العلامه الخضراء اللي بيسال، هذه هي هنا يطلع لك كل شيء توافق ولا ما تتوافق. اذا جاك بالاخضر يعني كل شيء متوافق، جاك بالاحمر في مشكله، راح يطلع لك هنا علامه تعجب. بالاصفر اتوقع زي كذا، هنا يطلع لك مكتوب انه في المشكله كذا. اول شيء عندنا الCPU اللي هو المعالج، وراح نروح مع المعالج i5 10400 باذن الله. هذا المعالج كويس، يعطيك 6 كور و12 ثريد. هذا هو المعالج وين راح؟ ايوه هذا هو المعالج i5 10000، طبعا من الجيل العاشر. الجيل العاشر بما ان احنا خلاص وصلنا. بس شوف لا تستعجل. حاليا اسعاره شويه نار مع الكورونا دي، الله يحمينا وياكم ان شاء الله. لا تتسرع وتشتري من الحين. سوي لك تجميع هذه، انتظر شويه. اذا انت مستعجل وتبغى ومعاك الفلوس روح للجيل التاسع. عندنا هنا الCPU كولر. هذا اشوفه من وجهة نظري انا انه تفضيل شخصي لك انت. راح نروح للمذر بورد، وراح نروح مع مذر بورد اسمها MSI ميج. هذه هي MSI ميج B460M مذر بورد واي فاي، تدعم الواي فاي، جدا جميله. نروح للميموري ذا الحين. الميموري اللي هي الرامات. الرام راح انا بالنسبه لي افضل كورسير. هذه نفس اللي عندي بالضبط 16 جيجا. انصحك نصيحة مني لك من الحين، إذا جيت تبغى تختار رام حاول يكون الرام 16 وفوق. طيب زي ما قلنا راح نروح مع الرام 3200. سعة التخزين طيب عندنا سيجيت 2 تيرا للألعاب، 2 تيرا بايت جدا حلوة وجدا كافية. 2 تيرا بايت مرة ممتاز. وراح نضيف معاه كمان SSD للنظام، راح يكون تقريبا 140 او 200. راح نروح مع ساندسك SSD بلس 120. خلاص زي ما تشوفون اخذنا ستورج 2 SSD و HDD. الحين نجي للفيديو كارد. الفيديو كارد اللي هو كرت الشاشة اللي هو الGPU. راح نختار الفئة البسيطة 1660. كرت الشاشة اللي هو MSI GTX 1660 سوبر، جدا كويس. في الاشياء الثانية هنا عندنا الباور سبلاي. شوفوا حاليا، شوفوا صح نسيت اكلمكم عن هذه. شفتم العلامة هذه اللي فوق هنا؟ هي اللي تعطيك هذا الشغل كامل، كم قاعد يسحب طاقة، كم قاعد يسحب واط. عندنا هنا تو حتى ما تقريبا نقول 300 واط. هذا هو كورسير VC 550 واط. اوكي هذه تجميعتنا. اتوقع الباور سبلاي ان شاء الله كافي، واكثر من كافي صراحه. 550 جدا كافي. حتى مستقبلا اذا طورت يمديك يستحمل، بدل ما تروح تطور يعني طورت كرت الشاشه تروح تطور الباور سبلاي. لا الباور سبلاي خلاص راح يكون مره كويس. تجميعه هذه جدا كويسه، تشغل لك تشغل لك 144، تشغل لك فورتنايت على 200 فريم ثابت. كل الالعاب يشغل لك 144 فريم، جدا ممتازه التجميع هذه. وشوفوا 800 حتى ما وصلنا 900. الكيس طبعا صح نسيت اقول لكم. الكيس هنا بالنسبه لي انا اشوف انه الاختيار هذا تفضيل شخصي، ما راح اختاره انا، انت تفضيل يرجع لك انت شخصيا. وارجع اقول واكرر انا انسان ماني خبير جدا، لكن هذا الموقع ساعدني اني اسوي التجميعه الممتازه. دحين شوفوا زي عندكم هذا اللي جمعته لكم حاليا،
قعدت يمكن اكثر شيء قعدت يمكن 4 ايام او 5 ايام قاعد ابحث على كل قطعه، وقاعد اشوف لها ريفيو في كل مكان، ادخل مواقع اشوف ايش يتكلمون عنه هذا القطعه، ايش فائدتها. ما قاعد تجمع كذا دخلت يلا بسم الله 1 2 3، لا اشوف القطعه هذه، يلا هذا اي 5 10000، اروح اليوتيوب، اروح جوجل. هذا الشغل كله قاعد تشوفوه قدامكم، ان شاء الله انه يناسبكم. شوفوا حتى ما وصلنا $900، ما وصلنا 900 طبعا، مع الضريبه ومع الاشياء هذه المشاكل اللي حاليا احنا فيها الله يكفينا الشر، راح ترتفع شويه، فاهمين؟ راح ترتفع. بس هذا الحين قدامكم ما وصل 900 $800. اذا توفقت في هذا التجميع وعجبتكم فهذا من الله سبحانه والحمد لله رب، واذا غلطت في شيء او اني نسيت شيء فهذا من الشيطان ومني، واعوذ بالله من الشيطان. وان شاء الله ان نالت رضاكم هذه التجميعه. الحين خلوني اوريكم التجميعه الخاصه فيني. هذه التجميعه حقتي، هذه التجميعه قدامكم. كرت الشاشه المعالج AMD Ryzen 3900X. عندك الكولر، انا هذا تفضيل شخصي، كورسير. المذر بورد MSI MBGX 570 دي سكيل، راح اغيره، راح اخذ الكورسير عندي موجوده هنا. هذه بصفه عامه التجميعه حقتي بصفه عامه. في اشياء راح اغيرها ان شاء الله، زي عندك الاس اس دي، هذا الاس اس دي راح اغيره ان شاء الله. كرت الشاشه 2070 سوبر. حاليا يعني مع الوضع هذا اللي قاعد يصير راح يصير فيه تغييرات جدا كثيره، فاهمين؟ راح يصير فيه تغييرات مره كثيرة. قبل 7 شهور هذه تجميعه جمعتها، ولا يومك وانا قاعد اجمع ان شاء الله راح اوصل المبلغ اللي هو تقريبا، حتى المبلغ ما يوصل 4000 5000 شيء زي كذا، ما يوصلها. فهذه التجميع حقتي تقريبا راح تتطور، راح تتغير، يعني في اشياء كثير راح تتغير، زي الباور سبلاي راح يتغير، كرت الشاشه راح يتغير. فبس اتوقع انه غطيت لكم كل شيء ان شاء الله. ان شاء الله ما نسيت شيء. راح اخلي لكم روابط كل شيء تحت. اتمنى اني وفقت في هذا كله. حسابي في انستغرام يا جماعه الخير، اتمنى تتابعوني في انستغرام. تويتر اذا جيتوا تبغوا تستفسرون اشياء اكثر، تبغون تسولفون معايا، انستغرام تويتر كلها تحصلونها تحت. اتمنى ان الفيديو هذا عجبكم، فيديو صغير بسيط مختصر، ما في فلسفه، ما في كلام كثير. ادخل الموقع، ابحث عن القطعه، روح ابحث عنها في المواقع، شوف ايش القطعه، كيف فائدتها، كم راح تشغلك فريم. شوف الريفيوات في كل مكان، لا تشوف ريفيو عند يعني دحين شفت عندي هنا قلت خلاص، لا روح شوف في كل مكان، ابحث الشيء انت راح تدفع فيه لك كل العمر. التجميع هذه اللي اعطيتك هي ان شاء الله راح تعطيك 4 سنوات 5 سنوات قدام. التجميع زي ما قلت يمديك تسوي منها بث، يمديك تلعب عليها فول اتش دي 1144 فريم، تعطيك يمديك تلعب عليها 4K. وبس لين نكون وصلنا للنهايه. لا تنسى الاشتراك. اعرف انه في المقطع هذا بسيط، عمر قاعد تعيد الكلام كثير ترى. يلا يا جماعه الخير، كنا هنا وصلنا للنهايه. اتمنى وفقت في السرد والطرح. السلام عليكم.